السلام عليكم الدريات ديولي والدراري ديولي. واحد قال لي علاش كتقولي على الدريات قولي الدراري. السلام عليكم الدريات والدراري ديولي. قصة جديدة. خالتو دريسيه غبرتي علينا في القصص، حرام عليك. انا رجعت لكم القصص حيت راه القصص كيديو الوقت. الدريات كتبقاي مقرده بحال بالعمان، كيديو الوقت. انا عاود لكم واحد القصة زوينة ولكن مؤلمة. انا واحد الدريه خالتي الدريسيه، الوالدة والوالد ديالي طلقوا. كنت عايشه مع جده امت ماما، حيت ماما تزوجات ودارت ولادها. ملي طلقات مع بابا خلاتني عند ماماها. ملي ما ماتت جده خوالي جراو عليا للزنقه، حيت انا كنت عزيزه على جده الله يرحمها، ولكن خوالي وخوالاتي بحال كانوا مقروصات، بحال تيقولوا لي ماما مشات تعيش حياتها وانتي وحلتي فينا، واش داك لينا، سيري عند عائلة باك، انتي لاصقه فينا. كنت المخيره كناكلها، جده مفشاني. نهار اللي جاتني المراهقة ما عقلوش عليا، بحال زعما كيقولوا كتعذبي منا. وانا كانت عندي فترة مراهقة بحال اي بنت، كنبغي نلبس، كنبغي نغوت، ما كنحملش اللي كيهضر معايا. المهم جده كانت مفشاني، خوالي وخوالاتي بحال كيقولوا لي ما كيبغى تخشي فينا بزز، انت كنيتك فلانه وحنا كنيتنا فلان، ما كيمخشيه فينا بزز. ملي ماتت جده رماوني للشارع، ما عقلوش عليا، حيت كانوا واحد جوج خوالي مجوجين وساكنين مع عيالاتهم في الدار، ما بغاونيش. ملي خرجت ما لقيت فين نمشي، مشيت عند با ومرتو. ها هي غتبدا القصة ديالي. الوالد ديالي كان درويش، وكانوا كيعاودوا لي راه الوالدة ديالي اللي كانت باغا تطلق منه لان تصاحبات مع شي واحد ومشات. الوالد ديالي كان درويش طالب غير التعادل، ولكن كيطيح غير في العيالات منهم ماما، كيطيح غير في العيالات. وقيله ديك الشخصية الضعيفة اللي عنده وما كيهضرش درويش، كيطيح غير في العيالات الجامطات اللي يقدر يكون كيطيح فيهم عاديات، ولكن هو حيت محدر كيركبوا عليه. هادشي اللي اكتشفت. مشيت كنلقى مرت با اكبر لاصيانه في الدرب، يعني ما نقولش لكم الحجبان مقادين، الماكياج، العكر، تفيق عليه في الصباح، تفيق على العكر، تبدل ديال البينوارات. وبا مسكين ما عنده لا صحة، والوالد ديالي كبير مسكين عنده كدا 60 عام، مرتو بحال عندها كدا 40 عام، لعبه عليه العشرة. المهم كتكرفس عليا، غسلي الماعن ديري. كنت عايشه مفشه، ما خصني تا خير. تا جيت لواحد الدار بحال الخدامة، هزي ولدها، هزي خوك راه بكا، بدلي له la couche، هزي هادي، ديري هادي. وبا غير كيشوف مسكين وشايفني مقهوره، وانا العذاب الاليم كنعيش العذاب الاليم. المهم كنغسل المواعين، كنجمع الدار، وهي الدور في الدروبه من دار لدار، من دار لدار، والدرب كله كيحماق عليها. علاش؟ لان ما محكوماش وكدور في الدروبه. لقات هذه دير الحلوة تعاونها، لقات المراة الكبيرة كتنقي الزرع تنقي معاها. المهم هي زوينة مع الدرب كامل، الا كلشي عزيزه علو، لانها تقول لها يلاه معايا ال marché الجاره تمشي معاها، يلاه معايا الحمام تمشي معاك، ما عندها اللي يحكمها. الا في الدار انايا كتكرفس عليا بمعنى الكلمة، وما كنقدرش نهضر لان ما بقى عندي فين نمشي. واحد النهاريات خوها بغى يحرق، وهي الدور عندي. قالت لي علاش لي ما تحرقيش مع خويا؟ قلت لها ما عندي تا ريال. قالت لي ويلي انا عندي، انا نساعدك تمشي حتى ليبيا، ومن ليبيا تمشي للطاليان مع خويا. وانا نقول ياك كنت معدية على هاد مرت با، شوفوا كي ظريفة مسكينه، فكرات فيا نحرق. قلت لها الا لقيت باش نمشي نمشي. قالت لها سيري انتي وخويا. قالت لك مشيت انا وخوها، مشينا لليبيا. خوها قدي في العمر، يعني كانت عندنا ديك 26 27 عام. يعني مشينا حارقين انا وياه، مشينا وصلنا للطاليان. كانت كتعرف هي شي ناس، قلبوا لنا على الدار فين كرينا وكلشي. شوية بقى كيقول لي خوها كتعجبيني وبغيت ناخذك. قالت له ويلي انا قدي قدك، وانا مفورميه كنبان قد امو، لان الدري قليول. قال لا لا انا في المغرب كنت كنشوفك تما وكنبغيك، ولكن ما قديتش ندير لك ونفعل لك ونترك لك. ما نكذبش عليك اخالتي دريسي عجبني الحال. قلت واو جاية حارقه معاه، و même temps كان كيموت فيا من المغرب، اذا هذا وجايين حارقين انا وياه، علاش غيبغي فيا؟ انا ما عندي حتى حاجة في الطاليان، يعني شنو غيبغي فيا هذا السيد هذا؟ اذا باغيني. المهم صافي تانا عجبني الحال، قلت له واخا. ما تضحكوش عليا خالتي الدريسيه. المهم مشينا سكننا انا وياه في واحد البيت على طاعة الله ورسول الله، قرينا الفاتحة على اساس غنتزوجوا كلشي. سكنت معاه، الراجل مشى ديباناو هذوك الناس اللي كتعرفهم مرت با، ديباناو خدم معاهم noir، خدم معاهم في الكحل. كيجي كيحط تليفونو قدامي، البسطام قدامي، اللي بغيتها كنهزها، ما يقول لي لا ما هزيتي لا ما حطيتي. ال mandat كي كيجيبها كيحطها، كيخلص الكرا والما والضو. قلت يا هاد مرت با كنت ظالماها، وشوفي خوها دابا تبارك الله نساني في الظلم اللي عشتو مع مرت مع اختو. سبحانك يا عظيم ربي عوضني. تليفون خالتي كيحطو قدامي ملي كيجي من الخدمة، والفلوس كيحطهم ليا، وانا فرحانة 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 فرحانة. واحد النهار قال لي عطيني وراقيك. قلت له علاش؟ ايوا قال لي ما نقصش الحرام، واخا قاري الفاتحة خصنا نمشيو نتزوجو. مشى يا خالتي الدريسيه مع دوك الناس اللي كيعرفوا مرت با، داوه عند المحاميه اللي كيعرفوها هما، حطوا راقية وراقيه. قال ليهم هاد الانسانة كنموت عليها من المغرب، وتعرضوا ليها والدي، تعرضوا ليا والديها ووالديا وبغاو يقتلونا وبغاو يديروا لنا وبغاو يفعلوا لنا. انا كنطلب اللجوء الانساني، لان باش نصاوبوا راقية باش هاد السيدة هادي ما نضيعهاش، خصنا نتزوجوا عندكم هنا في الطاليان. مشى عند اكبر محاميه كيعرفوها تما الناس اللي كيعرفوهم من المغرب، بقات كتقاتل معاه كتقاتل معاه كتقاتل معاه. ديك المحاميه كنا كنمشيو انا وياه عندها، ما حملاني ما قبلاني، طاليانيه كتشوف فيا، وهو الراجل هو هذا خو مرت با، حيت كيخرج وكيخدم داكشي، يعرف اللغة وعرف كيفاش يتحاك، وقيلا كان كيعرف اللغة من المغرب. المهم الدري طيارة في اللغة، وانا كنبهنون، انا قاعدة في الدار كنهز الفلوس، تليفونو كنلعب بيه كنقلبو، كنقول ياه fidèle، ما كيشاطي ما كيعاطي ما كيدير ما كيفعل ما كيترك. كيديني عند ديك المحاميه معاه وكيجيبني وكتبقى تخنزر فيا، معنا مفورميه، هو قليول كنبان بحال مو، يعني بحال كتستخسرني فيه ديك الطاليانيه، ولا الله اعلم اش كيقول ليها. المهم انا ما عرفت حتى كلمة بالطاليانيه، كيهضر هو وياها كيهضر هو وياها. داز شوية جا واحد النهار جا فرحان، قلت له مالك فرحان، واش ترقيتي في الخدمة واخا ما عندك اوراق؟ قال لي لا، عيطات لي المحاميه خرجوا لي الاوراق. قلت له كيفاش خرجوا لك الاوراق؟ ياك دافعين انا وياك، ياك كديني يوميا عند المحاميه، دافعين انا وياك. ايه انا درت اللجوء الانساني على اساس والديك ما مخلينكش تزوجي بيا، وهربنا انا وياك من المغرب. ايه ولكن انا فين وراقيه؟ ما نكذبش عليك خالتي الدريسيه تزنزنت، كيفاش انا وياك يوميا كنمشيو عند المحاميه ودافع لك انت الملف وانا ما دافعش ليا، وانت خديتي الوراق على اساس غتزوج بيا انا، وانا قلبتيني ما عندي لا وراق لا والو. خرج فيا عيني قال لي هزيتي راجل وحطيتي راجل، واكله شاربه ما خدامه ما ردامه، مخلصت الكرا الماء والضو الويفي، اش بغيتي؟ ناكي باغا طيري. بقيت كنشوف فيه قلت له ولكن انايا غنقعد حركة، انت دابا صوبتي وراقيك، راكي صوبتهم انا كي صوبتيهم انت. قلت نعل الشيطان، اويلي راه عنده الحق، يا ويلي اش فرق شي من شي، راه راجلي قاري معايا الفاتحة، ما كانوش عندنا الوراق، دابا دار الوراق ان شاء الله باذن الله غادي نصاوبوا وراقينا بجوج، غادي يتزوج بيا وغادي نديروا الاولاد وغادي نصاوبوا الوراق. يا ويلي انا شحال فيا شحال كنزرب، صافي ماشي مشكل، خرجوا الراجلي حبيبي بحال خرجوا ليا انا بحال اما مالي انا على هاد الزربه الخاويه. صافي صافي حبيبه اسمح ليا، ايوا هكاك ماشي تقولي وراقيه ما توراقيك حنا فارقين، انت راه مرتي. بقيت بحال هكاك. المهم كيخدم كيجيب ال mandat كيحطها، يلاه خرجت له ديك ال residenza ولا اش كيقولوا ليها، ما عرفتش شنو سميتها، شي كلمة بالطاليانيه، عاد كيخرجوا له الوراق باش يقدر يسافر ويمشي للمغرب وكلشي. والمهم ما بقات كتعيط ليا مرت باها، ما بقات كتقول ليا يا مرت خويا، ما بقات امو كتسول فيا، ما بقاو عائلته كيسولوا فيا، كانوا السرفر كل دقيقة. او السيد من نهار هز الوراق هزيتي راجل وحطيتي راجل. شوية دوك الفلوس اللي كان كيحط ما بقاش كيحطهم، التليفون ولا داير له الكود. اويلي شنو طاري، انا خصني نعرف شنو طاري، انا غنحماق. المهم الدريات ديولي كنت غنحماق. الراجل اللي عرفت في الاول ماشي هو دابا، مو اللي كانت كل دقيقة تعيط وباه وخوتو ما بقاوش يعيطوا. السيد تبدل complètement، ولا التليفون بالكود، ولا حاضي جنابو، ما بقاش يتجمع كما الاول، ما بقاش يقول يا مرتي العزيزة، ما بقاش يقول يا مرتي الحنينه، ما بقاش. عيطت على واحد السيدة كنعرفها، قلت لها انا مزوقه فك ما كنعرفش الطليانيه، عتقيني يلاه معايا عند المحاميه. مشيت خالتو الدريسي عند المحاميه، كنتصدم صدمة العمر. كتهضر معاها الدريه بالطليانيه وكتوريها انا وانا ما فاهمه والو، وديك الطليانيه كيهضروا بحال كيتغاوتوا، كيصحابني غير يردوني للمغرب. قالت لها هي جا عندي هذاك السيد اللي صاحب ديالها، ولكن هو دفع الملف وخلص فلوسه، طالب اللجوء الانساني على اساس كيحمق على هاد الدريه، وجاو هو وياها حارقين من المغرب باش يعلنوا الزواج ديالهم ويعلنوا الحرية ديالهم واختيار الاراء واحترام الاراء واختيار القرارات وداك الشيء. هو اللي دفع الملف. وقلت لهم راه بغا يتزوج واحد السيدة كيبغيو، ولكن انا ما قلت لهمش هذيك السيدة راه حتى هي باغا تصاوب الوراق وما عندهاش الوراق وحتى هي طالبه اللجوء الانساني. لا، هو هضر على راسو بانه هو تحدى والديه وجا حارق على اساس باش ياخذ حب حياته، يعني ما دافعش الوراق ليها، دافع ليه عليها خرجوا ليه، هي ما دافعاش. ملي سمعت هذا الخبر وشرحته ليا المغربية، مشيت خالتي الدريسيه وقعدت في الدار، غاجا داخل من الخدمة وبديت كنغوت وكنريش شعري، اويلي وحدي يا الغدار، يا عائلة الغداره، اش كنتسنى من مرت با اللي هي اختك، غنتسناه من تريكتك، اويلي وحدي غدرتيني، صوبتي راسك وليا لا. قال لي ولكن انايا كنت دافع وراقيه، وانت علاش ديك الساعة ما دفعتيش وراقيك؟ وانا ما قلتيش ليا ملي كنتي كتدفع دفع ليا تا انا، ملي كنتي كدوي على راسك واش انا ظلمتك؟ ياك ملي جيتي وانا كنخلص لك راه الماء والضو والويفي ومكلك ومشربك، واش ضيعتك في شي حاجة؟ الناس راه والدين الاولاد وما كتابوش، ما كتابيناش، ما عندنا ما نديرو. كيفاش ما كتابيناش ما عندنا ما نديرو؟ كيفاش ما كتابيناش ما عندنا ما نديرو؟ انت صوبتي وراقيك وانا قلبتيني، فياش قلبتك بنت الناس؟ قاعدة معززه مكرمة، ما خدامه ما ردامه، كتاكلي كتشربي، كتبغي تكساي كنكسيك، كنعطيك الفلوس، اشنو بغيتي؟ صافي ما كتابيناش بجوج، الناس والدين الاولاد اللي دار الزواج دار الطلاق، درنا انا وياك زواج الفاتحة، ما ضيعتك ما والو، ما درت معاك لا حرام لا والو، دابا كل واحد يشوف حياته. كيفاش كل واحد يشوف حياته؟ انا هاد المشكل هذا اللي ديال دايرو بانك لجوء انساني وهارب مع حب حياتك من المغرب وجيتي تعزز الحب ديالنا هنا في الطاليان، كيما صوبتي راسك غتصاوب ليا، لا ما غنصاوبش لك. بدينا كنتغاوتو، ضرب الجاج، هرس الجاج، طاح، بقيت كنغوت، قلت له غنجيب لك ال carabinieri. اش قلتو نتوما؟ انا حاضيه الطاليان، حافظه الطاليانيه غير ال carabinieri والدري denuncia denuncia carabinieri molto molto bene، كتعجبني الطاليانيه. انا غدا ان شاء الله نهار 13 شهر 12 فيرونا نتفرج في نجاة عتابو وبدر السلطان وعادل المذكوري وطاهور، وغنتعلم الطاليانيه باذن الله تعالى، نتعلم شوية. Grazie mille, prego, denuncia, carabinieri, domani alla 7. ها انا تعلمت، مازال غنتعلم ان شاء الله باذن الله. المهم هرس الدجاج وداك الشيء، قلت له غنعيط على البوليس وهادي، قال لي عيطي ليهم انا هنايا. الدري متيقن من راسو، خرجوا له الوراق وانا لا ورقة لا جوج، وبا مسكين كيعيط من المغرب كيبكي حجر، قال له واش بغيتي تخرجي عليا؟ واش بغيتي تصيفطيني للزنقه؟ واش بغيتي؟ ما حيلتي لبا اللي كيغوت كيقول لي انا علي الشيطان، ما حيلتي لمرت با مكرفصه ليا على با، ما حيلتي لهذا المسخوط اللي خرج عليا وخدا ليا شرافي وتكرفص عليا على اساس راه كيحبني. هو خالتي الدريسيه كان داير هادشي كله باش يصاوب وراقي، جابني باش يصاوب بيا وراقي. المهم خالتو الدريسيه صافي بقيت ساكنة انا وياه في داك البيت، بقيت كنخرج كنخرج كنخرج. خرجت كان واحد المغربي تما مطلق بنيه، ديما كان كيشوف فيا، حيت انا واخا تشوفيني خالتي الدريسيه ساكنة مع دري زعما غير بالفاتحة، انا ماشي شي وحده فاسدة، انا درويشه وحنينه، ديما كنلعب مع ديك البنية في الجرده. بدا كيشوف فيا وانا قاعدة في الكرسي، قربات البنية عندي كنلعب معاها كندير لها بحال هكا، بقى كيشوف فيا قال لي مالكي؟ بقيت كنبكي، ما شعرتش بحال واقف حدايا شي خويا. قلت له رانا تكرفصت، وراه انا جيت مع خو مرت با وراه تكرفص عليا وراه دار ليا وراه فعل ليا وترك ليا. هز المشوار من المحفظة ديال بنتو، sac à dos صغيور ديال بنتو، وعطى ليا باش نمسح عيني. مسحت عيني، قال لي نعلي الشيطان نعلي الشيطان. صافي رجعت للدار، رجعت للدار. لا غد لي عاوتاني كنمشي لداك ال parquet كنقعد فيه، ديك الجرده كيقعدوا فيها المغاربة وداكشي، كنقعد ويجي عندي داك السيد. قال لي شوفي يا بنت الناس، نقول لك كلمة واحدة، انا مطلق بهاد البنية، مرتي سمحات فيا مشات مع طالياني كانت خدامه عنده، واش عينك في المعقول؟ مرحبا والف مرحبا، انا عندي الجنسية الطاليانيه، نصاوب لك الوراق، ولكن تعطيني عهد الله تكوني احسن امراة. قلت له واخا ما عنديش المشكل، انا هي كيما درتي فيا الخير عمري ما نساهلك ونحط لك يدي في المصحف، راه انا تكرفصات عليا مرت با، وتكرفصوا عليا خوالي وعائلتي، وتكرفص عليا هاد الحرايمي من في عينو. قال لي غدا ان شاء الله باذن الله جيبي غير وراقيك نقادو امورنا. مشينا خالتي الدريسيه قدينا الامور، تزوج بيا الزواج ديال الطاليان، يعني باش ناخذ وراقيه وكلشي عنده الجنسية. الحمد لله خالتي الدريسيه تزوجت به، هبط لدارنا بالرعبه، داه للحمام، برعو، دور معاه وكساه، ما جاش عندنا لكاع للدار لان مرت با غادي تعمرو. مشى تلاقى مع با في القهوة، قال له انا عطيتها لك حلالا طيبا. دبا معاه لواحد المدينة فين ساكن هو والديه، حيت عاودت له ربا مكرفص ومكرفص عليه مرتو، كساه، برعو، هبط له الروايح من طاليان، هبط له كلشي. خديت هذاك السيدة خالتي الدريسيه، بنته من اطيب خلق الله، كتموت عليا كتموت عليا. ولدت معاه واحد الوليد ودابا عايشين بخير الحمد لله، ما خصني حتى شي خير، ربي عوض ليا كلشي. انا اللي بغيت نقول لبنات الناس، انا مزوقه فيكم، ما كاين لا زواج فاتحة لا والو، حضيوا ريوسكم، ما تثقوش في الرجال، ماشي اي واحد ضحك ليك كتقولي هذا هو ديالي. المهم انا دارت بيا ولكن ربي عوضني. علاش عوضني ربي؟ ديك البنية كانت كتلعب في ال parquet، كنت كندير لها بحال هكا وكنلعب معاها وكنعنقها وكنبوسها. قال لي داك الراجل انا ماشي عجبتيني على زينك ولا ما كاينينش البنات، انا ديما كنشوفك كتحني في بنتي. قالت لهم حيت انا تربيت يتيمة الحيين عليها، بنتك كانت كتبقى فيا. اقسم بالله خالتي دريسيه ولا ولدت الولد بنته كنمشط ليها ونصاوب لها الكرون ونديها تقرا حسبها بنتي. شتي ديك البنت مادامها ما كتبرزتني ما كتجي ما والو، عايشه حياتها مع الطلياني، هذيك البنية بنتي. وداكشي اللي تحرمت منه انا كنديرو لديك البنية. والراجل فرحان معايا وعجبو الحال وكيموت على ولده اللي ولدت معاه والحمد لله. والظالم ما عمرو كيطفرو. انا عاودت لك على داك السيد اللي سمح فيا، تبلا بالغبره، تبلا بالشراب، جاب واحد خيتي مزيوده في الطاليان مغربية، تكرفس عليها، دابزو، جابت له البوليس، دايرين له البورسيره في رجلو، ديك دايرين له ال menottes في رجلو، عايش مكرفص ولا مبلي. عمركم تبكيو على شي واحد، راه الله تعالى كيدير لكم تاويل الخير، وعلى نياتكم ترزقون. انا النية ديالي كانت غير الحلال، النية ديالي كنت باغا ندير وليداتي ونتزوج، هذه كانت النية ديالي. ولكن مول النية وقلة النية ما عمرهم كيتلاقاو. انا اللي بغيت نقول لكم هذاك السيد ولا مبلي بالغبره، مرت با كتبكيهم حجر. انا تزوجت، درت وراقيه، كنهبط انا وراجلي وبنتي وولدي، طوموبيل الحمد لله راجلي لاباس عليه ما خصو حتى شي خير، كنهبط بالطوموبيل اخر موديل الحمد لله، عايشه عندي الذهب خالتو الدريسي، عندي كلشي. هذاك الانسان كنت كنبكي عليه لانني كنت كنبغيه، صدق الله يستر، من اكفس الكافسين، حاضي غير الشراب، حاضي غير الشمان، ما دار لا دار لا دوار. واحد النهار خالتي دريسيه غاده ب la poussette دافعه ولدي، كنلقاه في الطريق جاي ولا داير بحال هكا بحال شي راجل كبير ولا مكمد، بقى كيشوف فيا كيشوف فيا الشوفات ديال الندم. قلت له ماشي ندمتي عليا، انا عشت مزيان، لو كان عشت انايا مكرفصه ومشيت كندور في الزناقي وكنبات في طوار وما عمري غنبقى فيك، بقى فيك الحال، لان شتيني وليت نقية، وليت بخير عليا، وليت بذهبي، وليت ثلاث العيالات. وما نقولكش خالتي الدريسيه، الراجل الا تهلا فيك كتزياني، وليت بوغوصه، لان راجلي كيحبني وكيموت عليا، وانا راجلي فوق راسي. كنحماق عليكم.